السلام عليكم، وان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. في هذا ال mouvement دوك نعلمكم كيفاش تلعبوا le tirage poulie basse. Alors هذا تلعبوه en unilatéral، تقدروا تلعبوه بزوج يدين، mais انا je préfère que هذا ال mouvement تلعبوه غير بيد وحده، باش déjà premièrement تحسوا le mouvement تاعكم خير، و deuxièmement تبروتيجيو الظهر. دوك تفهموني، تبعوني. الحاجة الاولى، هبطوا la poulie تاعكم كامل تحت، هاودي نهودوها كامل تحت، très bien. نقبضوا القبضة تاعنا، d'accord، que ça soit en prise marteau، pronation ولا supination. شوف واش ماني كاتب لك في ال programme. كما اللي راك هنا راكم تشوفوا، هاد اليد هادي جيبوها هنا في ال genou تاعكم، حطوها هنا في ال genou. علاش؟ باش تبروتيجي ظهرك، parce que كان تقعد تلعب هكذا هنا ظهرك، les lombaires تاعك راهم beaucoup trop، كيما نقولوا عليهم pression كبيره. حنا واش نعملوا؟ نحطوا هاد اليد فوق les genoux تاعنا ونحيو la pression على الظهر. ظهرك مسرح، صدرك خارج، OK، يديك كما راها هنا وجيبها لعندك. ال buste ما يبوجيش. 2، 3، 4. Très important، كي تلعبوا هذا ال mouvement، الرجل تاع la droite تشوف la poulie. كي نحب نلعب la gauche، الرجل تاع la gauche هي اللي تشوف la poulie. Donc كيما راني نعمل، اليد هذه اللي هنا نحطها، نبلي غير شوية les genoux، غير شوية باش ما تقعدش مسرحه، غير شويه. نحط هذه اليد هنا، نرولاشي la tension على ظهري، ظهري مسرح، صدري خارج كما راني هنا، ويدي تمشي وتجي، غير يدي اللي تمشي وتجي، le buste ديالي ما يبوزيش. 3، 4، 5. Mouvement مليح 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 بزاف باش تيزوليو les muscles تاع الظهر تاعكم. وهنا راكم sûr بديركم تلعبوا ال mouvement باحسن طريقه ممكنه.